السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير ومراجعتكم تمام. معكم منى ياسمين في درس جديد. ماشي درس اليوم راح نسيو برك نحفظو كيف لي سوفل اي لي غال في الغيسبيراتوار. راح نبداو بلي سوفل. Alors on va commencer بلي سوفل. لي سوفل بلا ما نحرفو حكايتهم كامل باللي هذاك لو سوفل جلوتيك اذا راح لي التوراكس شنو اللي نسمعو راح نسمع لي سوفل سا مانتيريس با. دوكا انا برك راني حابه نحفظهم مانيش حابه نفهمهم باسكو راني فاهمتهم. فوالا هذه هي لا فيديو. ماذا سوف تقدم؟ il faut savoir اول حاجه باللي عندنا 4 سوفل. هاي نبدلو لا كولور باش تبان برك. عندنا 4 سوفل: تيوبر، بلوريتيك، امورفيك et cavitaire. التيوبر والكافيتير بين زوج عندهم علاقة بلا كوندنساسيون بولمونير. لا كوندنساسيون بولمونير. بينما البلوريتيك والامورفيك بين زوج عندهم علاقة بليبانشمون بلورال. داكور. راح نبداو قبل بالكوندنساسيون بولمونير، هادو نخبوهم ما نسحقوهمش. لا كوندنساسيون بولمونير الحاجات اللي عندهم علاقه بها عندنا لو سوفل تيوبر اي لو سوفل كافيتير. تيوبر سميناه تيوبر باسكو فريمون راح يجوز لي على ان تيوب. دونك هذيك لا كوندنساسيون بولمونير خلاتني نسمع الهواء كي يجوز لي في التيوب. فوالا. لو تخم تاعها إلي انسبيراتوار كي نكون قاعده نتنفس لي نسمع هذاك الهواء صح. لانتنسيتي تاعو الي انتنس بزاف قوي باسكو لا كوندنساسيون خلات لي غير هذا الصوت باين. بون راني نهضر على لي سوفل مانيش نهضر على لي غالو كامل. لا توناليتي تاعو الي الفي وهو جاي غود راح تسمع ويجي في لا كوندنساسيون صح. هيا نحفظوا الفرق كيفاش بين تيوبر والكافيتير. بين زوج يجوني في الانسبيراسيون سوف كو هذا يجيني في لي دو ابري دومينانس اب هذا انسبيراتوار. بون les deux في السيكل كومبلي ابري دومينانس انسبيراتوار الوغ كو هذا انسبيراتوار برك انتنس دونك الانتنسيتي تاعهم بين زوج طالعه. هذا لا توناليتي تاعو الي الفي باغ كونطخ هذا لا توناليتي تاعو الي باس تسمى تيوبر وين ما كاش حفره الي الفي الوغ كو هذا كي كاين حفره لا توناليتي نقصت ولات باس. داكور. عندنا لو تامبر هذا الي رود هذا كوم كاين حفره كافيتير كوم كاين حفره دونك لو تامبر تاعو الي كرو. خلاص حفظنا. فوالا كرو ماشي كرو حفظناهم. هذا وين يجيني كافيرن توبركولوز باسكو على بالنا بلا كافيرن توبركولوز يكون عندي كوندنساسيون ومن بعدك فهاديك لا كوندنساسيون عندي هنا حفره توبركولوز. دونك حفظناهم. نعاودو لي دو انسبيراسيون هذا لو دو سيكل ا بريدومينانس انسبيراتوار لي دو انتنس هذا الفي هذا با باسكو كاين حفره نقصت لي في لا توناليتي هذا غود وهذا كرو. هذا كافيرن توبركولوز كوندنساسيون بولمونير. سي بون. دوكا لحقنا ليبونشمون بلورال نغطو هادو هما. عندنا كوندنساسيون باردون ايبانشمون بلورال. اول حاجه اللي لازم نعرفوها لي دو سون اكسبيراتوار. لي دو سون اكسبيراتوار مي هذا لو دوزيام لامورفيك il est في لي دو سيكل ا بريدومينانس اكسبيراتوار سي با غراف صح. لي دو سون اكسبيراتوار لي دو لانتنسيتي تاعهم فابل لي دو لا توناليتي تاعهم élevée. هذا اغر البلوريتيك اغر راح تسمع اي وهذا ميتاليك سي بون. دونك الميتاليك دايما شوفوا كاع لي سوف اللي راح نسمعوهم ولا لي غال ولا اي حاجه نسمعوها في البلورا ايبانشمون بلورال ايريان تكون ميتاليك. دونك حفظوها هكذا. هذا ايبانشمون ليكيديان دونك بلوريتيك on parle de la pleurésie. Pleurésie, c'est l'épanchement liquidien. Amorphique, c'est métallique. ورانا نهضروا على l'épanchement pleural aérien. نعاودوها خفيفة ظريفة. هذا les deux bon في le cycle كامل à prédominance inspiratoire. ما يقابله inspiratoire. هذا tonalité
intensité pardon élevée intense هذا intense par contre يتقلبوا لي في la tonalité élevée بصح في الكافيتير بس rude في التمبر timbre rude في التوبر alors que هذا في حفرة il est creux je pense que c'est bon هنا راهم تقريبا شوفوا هاد 3 هكا كيف يتبدلوا هنا aigre محسوب اي وميتاليك سي بون انا حفظناهم دوكا راح نشوفو لي غال دوكا بوغ لي غال سي كو يكون كاين دي سيكريسيون الى اخره لي غال ينقسموا الى زوج عندنا غال برونشيك هادو برونشيك وهادو 3 بارونشيماتور داكا راح نبداو بالبرونشيك نخبو هادو عندنا البرونشيك عندنا لي غال سيبيلون اي لي غال غونفلون سيبيلون بمعنى راهم قاعدين يصفروا وهذا قاعد يشخر يشبه مام لي غونفلومون تاع النيف صح il faut savoir بلي البرونشيك les deux sont secs ناشفين صح les deux sont prédominance expiratoire كيفاش نشفاو بلي لي غال سيبيلون ولا غونفلون ولا لي غال برونشيك en général sont expiratoires باسكو راح يجوني في الكريز دازم واش نقولوا لها on a une bradypnée expiratoire وبالتالي لي غال اللي يجوني فيها اوتوماتيكمون راح يكونوا لي في الاكسبيراسيون دونك prédominance expiratoire يقدروا يقولوا يكونوا لي في الانسبيراسيون وي مي ا prédominance expiratoire l'aspect stétacoustique هادوما سيبيلون كوم راهو قاعد يصفر دونك سون aigu alors que هذا قاعد يشخر سي شغل سي تري لوجيك تري صافي شغل عندها معنى وي صح لي غال سيبيلون كي قاعد يصفر واش معناتها محسوب راهو يجوز من بلاصه بزاف ضيقه دونك وين يكون في لي برونش دو موين اي بوتي كاليبر باغ كونطخ الغونفلون كي راهو قاعد يشخر دونك راهو يجوز لي من بلاصه كبيره فيها لي سيكريسيون دونك لي غروس برانش وين يجوني قلنا في لي كريز دازم دونك نعاودوهم خفيف طريف لي دو سون سيك لي دو ا بريدومينونس اكسبيراتوار هذا ايغو باسكو قاعد يصفر هذا غراف باسكو قاعد يشخر كوم هذا قاعد يصفر دونك في لي بوتيت او لي برانش دو موين اي بتي كاليبر الوغ كو هذا كي قاعد يشخر دونك سي لي غروس برانش لي دو يجوني في الكريستال سي بون il faut savoir تاني بلي كي يتلاقاو لي غال سيبيلون بلس لي غال غونفلون راح يجيني le bruit de pigeonnier نورمالمون هكا يقولوا له تاع الحمام هذا حفظه دونك الجمع تاعهم راح يجيني لو bruit de pigeonnier هكا المهم تعرف الوغ دوكا راح نشوفوها كملنا مع البرونشيك راح نبداو مع الميزونشيماتور صح عندنا لي غال كريبيتون اللي كامل نعرفوهم عندنا لي غال سو كريبيتون و لي غال كونسون صح نبداو بلي غال كريبيتون لي غال كريبيتون سون سيك كيما اللي قبلهم اوكي وين يجوني في لا فان دانسبيراسيون علاش فان دانسبيراسيون اذا تشفاو لي غال كريبيتون بون كامل على بالنا بلي يجوني في لو ابي او ابي سي كو هذاك لي زالفيول قاعدين يغليو انت هذا وين كمل تنفس الهواء دخل بيان هذيك الحكايه تاع دخل الهواء لي زالفيول هي اللي ديري اون ديري شيشه راهي قاعده تغلي دونك في الفان دانسبيراسيون لاسبي ستيتاكوستيك تاعها il est fin كيفاش نشفاو fin inspiration fin لوجيك سا عندها ان سونس وين تكون لي قلنا لي غال كريبيتون دائما في لي زالفيول هما اللي راهم يغلو باش صرات لي في لا فان دانسبيراسيون مي il faut savoir que لي غال كريبيتون عندهم زوج انواع على وشنو هما الانواع كيفاش نقسموها الانواع على حساب وين راح يكونوا اذا راح يكونوا لي لوكاليزي ولا جينيراليزي محسوب لوكاليزي وين راح نسمعها في لو سونتر هذه الاولى وكي يكون لوكاليزي محسوب راهو قاعد في بلاصه
on parle d'une condensation pulmonaire. Donc, هنا localiser condensation pulmonaire. La condensation pulmonaire, c'est la pneumonie, كدا منا من الهي infection. تسمعوا شنو؟ C'est un exudat. Exudat معمر بلي بروتين. D'accord. Généraliser راح يبدا لي في la base des poumons. هاو poumons. قلت ما نفهمش نحفظ برك. في la base des poumons من تحت. و à force يبقى يطلع اللي نسموها la marée montante. هاد la marée montante donc il est généralisé ou c'est de liquide برك donc c'est un liquide transsudatif c'est du transsudat وين يجيني fluapé donc قلنا localisé exsudat condensation pulmonaire généralisé transsudat OAP OAP على بالكم كاين لا ماري مونطونط وكامل تما يبدا لي في لا باز ويطلع الوغ كو هذا راح نصيبو في لو سونتر بيان بريسي. خلاص كملنا مع لي غال كريبيتون. لي غال سو كريبيتون راح يكونوا لي humide غال كونسونون humide donc les deux soit les râles sous crépitant soit les râles consonants les deux sont humides صح. قال لك le temps c'est la prédominance inspiratoire donc le temps تاعهم بين زوج كيف le degré d'humidité كيف صح. L'aspect c'est acoustique في السو crépitant on dirait تحس les bulles راهم قاعدين يترتقوا يغليو يترتقوا هكا. Par contre les râles consonants c'est métallique. D'accord. Les râles sous crépitant وين يكونوا لي في les alvéoles plus les bronchioles. D'accord. ولا les bronchioles. Les râles consonants وين يكونوا لي في les alvéoles plus les bronchioles. Très bien. Donc les râles consonants ou les sous-crépitants بين زوج humide بين زوج prédominance inspiratoire بين زوج في les alvéoles et les bronchioles. Donc وين الفرق c'est que هذا راح نسمع un aspect c'est acoustique bulleux alors que هذا les râles consonants c'est métallique. D'accord. ومن بعدك les râles sous-crépitants وين يجوني شوفوا اش فيهم sous-crépitant هاد الاس تتلاقى لي مع suppuration pulmonaire لوجيك كاين القيح راهو كاين قاعد يترتق قاعد يدير دونك راح يدير لي ان غال سو كريبيتون. لي غال كونسونون تاني يسموهم لي غال كافيرنو. Caverneux, c'est la même chose, donc راح تجيني في les cavernes tuberculeuses. C'est la condensation pulmonaire. تسمى la condensation pulmonaire عندها زوج حاجات soit les râles crépitants soit les râles consonants. Par contre هنا تكون condensation normale mais هنا راح تكون لي condensation cavitaire voilà donc راح تكون عندي une caverne tuberculeuse. أخيرا كي لحقنا لي غال كونسونون قلنا بلي في لا كافيرن توبركولوز وين قلنا من قبيل كاين لا كافيرن توبركولوز كاين سوفل واسمو هذاك السوفل سميناه لو سوفل كافيتير ولا لو سوفل فوالا لو سوفل كافيتير انا هكا فهمنا لي مكتوب لو سوفل كافيتير راح يجيني في لي كافيرن توبركولوز تما توبركولوز واش فيها سوفل بلوس غال صح. كي يتلاقاو لي واش نسميهم راح نسميه غراغويمون تما كي يتلاقى لي لو سوفل بلوس لي غال نسموه ان غراغويمون. كاين حاجه برك نسيت نقولها باللي لي غال سو كريبيتون لن تتاثر باللاتو elle se modifie pas بلاتو هذا العكس تاع وراه العكس تاع لي فروتمون ما حاش نهضر عليهم بزاف راح نهضر المهم اللي راح يطيح في يطيح بزاف في لي كوسيون عموما في الحياه الواقعيه راح يفيدك بزاف سي كو راح يجوني باينه دو اون انفلاماسيون مي لو بلوز امبورطون سي كو il faut savoir بلي راح نسمعوه في لي دو طون تسمى انسبيراتوار اكسبيراتوار كيف il est non modifié par la toux celui-là il y a le frottement et mais il va disparaître en apnée
فوالا اون ابني. العكس تاع لو فروتمون بيريكارديك اللي ميم دير ابني ولا اقعد راح نبقى نسمع فيه. دونك بور فير لا ديفيرونس ولا بور ديفيرونسيي فروتمون بيريكارديك بان فروتمون بلورال سي لابني. فوالا. لي فروتمون تاني il faut savoir باللي نقدر نسمعو في لو ديبي دو بلوريزم مي إذا لحق ان épanchement liquidien de moyenne abondance راح يولي غير مسموع. نقدر نعاود نسمعو غير إذا تعاود تريابسوربا هاد لو ليكيد. وهذا ما كان. I think باللي حفظناهم بيان. بهذا نختم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.